السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتكلموا على المقاومة في دوائر التيار المتردد. بمعنى أننا شفنا المقاومة في دوائر التيار المستمر، وقلنا بلي أن المقاومة في دوائر التيار المستمر شنو كتدير؟ كتعمل على ماذا؟ كيكون داخلها واحد لو كورون إلكتريك، وغادي تكون entre ces bornes une tension électrique. On a défini la loi d'Ohm. On a dit que la loi d'Ohm, المهم هاد لو او غادي نبقى نديرها ماجيسكول puisque c'est un monsieur. Donc V est égal à quoi? On a défini V est égal à R fois I. وقلنا بلي انه هذا هو لا لوا دوم. دابا غادي نشوف دوائر التيار المتردد. شنو هي دوائر التيار المتردد؟ مثلا خديت نتايا واحد لو جي بي اف، واحد لو سينيال سينوزويدال، فهمتوا؟ التيرناتيف سينوزويدال، يعني انني خديت مثلا هاد لا ريزيستانس واجوتيتها لواحد لو جينيراتور كي جينير واحد لو كورون التيرناتيف سينوزويدال، مثلا 10 في ار ام اس 50 هرتز. دونك هنايا بوغ لو كورون شنو غادي يولي؟ غادي تولي غير لا نوسيون ديال لو ريسبتور. مي هاد لو كورون اسكي لي فيكس؟ نو، il est alternatif. كاين يعني دو بارتي، كاين منا كيجي لو كورون وعاوتاني في لا بارتي بوزيتيف واللي يجي منا في لا بارتي نيجاتيف. غادي نشوفوا الشيما وغادي نفهموها. بالنسبه لا طونسيون لا ميم شوز، حتى لا طونسيون غادي تولي اون فونكسيون دو طون. يعني هنا تغيرت الامور، ولينا كنستعملوا لو طون، يعني ما بقاتش شي حاجه ابسولو، ولات il dépend du temps. c'est-à-dire انك تقد تحدد لي اي دو تي و في دو تي في واحد لانستون تي. مي واش لا لوا دوم كيبقى ابليكابل؟ وي il reste applicable. وشنو كنكتبوا في دو تي est égal R fois I de T. V de T est égal R fois I de T. دابا غادي يجي يسولني شي واحد باغ اكزومبل شنو هي ليكسبرسيون ديال في دو تي ولا اي دو تي. بالمعرفه اننا كنعرفوا بلي ان هذا سي ان سينيال التيرناتيف سينوزويدال. شنو هو ان سينيال التيرناتيف سينوزويدال؟ هو هذا. شوف غادي نرسموا هاد في دو تي، مثلا هو هذا غادي نعتبروه في دو تي. ها هو في دو تي، كنجي نرسمو في دو تي هو هذا. دونك عنده اون بارتي بوزيتيف وعنده اون بارتي نيجاتيف. دونك مثلا دو انترفال، هذا هو لا بيريود تي، هذا تي دومي، هذا تي سور 4 اكسيتيرا. دابا في لا بارتي بوزيتيف لو كورون منين غادي يخرج منا، يدخل لا ريزيستانس ويرجع. في لا بارتي نيجاتيف لو كورون يخرج منا، يدخل لا ريزيستانس ويرجع. فهمتوا؟ دونك لا ميم شوز بالنسبه لو كور. دونك لو كان ابليكي واحد لا لوا اللي غادي نسميوه لا لوا دي ماي هنا بلس، وشنو كتعطينا؟ كتعطينا بلي ان في دو لا ريزيستانس نديرو اسمها في ار دو تي غادي نشوفوه من بعد موان في دو تي est égal à 0. Donc VR de T est égal à quoi? C'est égal à VE de T. Donc pour le courant, donc la tension d'IL au bord de la résistance, suit le même signal. Il suit le même signal. D'abord, l'expression d'ILV E de T, puisque c'est un signal alternatif sinusoïdal. Puisque c'est un signal alternatif sinusoïdal, VS de T qui est un signal alternatif sinusoïdal. Un signal alternatif sinusoïdal, شنو هو؟ هو واحد اللي عنده une expression qui dépend d'un sinus ou cosinus tout simplement. Donc VE de T كتساوي VE هذه RMS، هذه هي VE يعني هذيك RMS la valeur efficace. Racine de 2 fois un sinus de quoi? D'un oméga T, d'une pulsation. Donc هذه هي VE de T خصكم تعرفوها. avec واحد الحاجه اخرى اوميغا شنو هي لا pulsation est égale à 2pi fois la fréquence est égale à 2pi sur la période t est égale à 2pi sur la période t. Donc l'expression V de t عطاتنا une idée على comment؟ عطاتنا une idée على
l'expression ديال quoi ديال VR de t d'après واحد la loi des mailles اللي غادي نشوفوها من بعد. Donc VR de t est égal à VE de t راني لقيتها. Donc لقيت l'expression ديال VR de t. نقدر نعوضو ياك. Donc هنا غادي نعوض VR de t باش نعوضها. Puisque VR de t est égal à VE de t ou VE de t est égal à VE racine de 2 sinus oméga t نعوضها. Donc تعطيني VE racine de 2 sinus oméga t est égal à R fois I de t. R fois I de t. Donc, فهمتوا؟ D'abord pour l'expression ديال I de t. Donc, I de t, l'expression ديال I de t, شحال تعطيني؟ L'expression ديال I de t. نجيب هاد la constante نقسمها على هادي. تعطيني VE sur R racine de 2 sinus oméga t. I de t يعني IR de t normalement. IR de t هو IR de t est égal شنو VE sur R سماوها IE. سماوها IE racine de 2 sinus oméga t. Donc حتى le courant il dépend de quoi? Il dépend du temps. هاي. دابا فهمتوا الفرق ما بين لا ريزيستانس والدوائر التيار المستمر. في دوائر التيار المستمر ما عندناش لا نوسيون ديال لو طون. لو كورون كيدخل منا نيشان كاين اون باتري. ها هي عندك اون باتري هنايا وعندك اون ريزيستانس. دونك لو كورون اي يخرج منا كيدخل لا ريزيستانس et tu t'appliques تكون واحد لا tension au borne ديال la résistance et tu t'appliques tout simplement la loi d'Ohm U est égal R fois I. هنا لا. هنا le courant كيدخل منا طونطون يدخل منا طونطون يدخل منا و il dépend du temps. C'est-à-dire تاخد واحد l'instant هنايا T tu trouves une valeur ديال VE etc. Mais هاد لا مانيير دونك اللي كنلاحظوه شنو كنلاحظوا الملاحظه اللي خصنا نوطيوها مزيان سي كو اش لقينا بلي ان شوفوا معايا لا ريزيستانس قلنا اي دو تي و في ار دو تي ولقينا لي زيكسبرسيون ديالهم. دونك في داك لو سيركوي اللي درناه لقينا بلي ان في ار دو تي est égal à VE racine de 2 sinus oméga t ولقينا اي دو تي ها هي شحال لقيناها كتساوي اي او racine de 2 sinus oméga t. شنو هادي هي لا فالور ار ام اس. يعني بمعنى انه في لو سيركوي ديالي لو كان نمشي ندير ان امبيرمتر ناجوتيه اون سيري افيك لو سيركوي يعني بمعنى شوفوا معايا بمعنى انني لو كان ناخذ داك لو جي بي اف ديالي وناجوتي واحد لامبيرمتر هنا ونمشي لا ريزيستانس ديالي وفي لا ريزيستانس اجوتي واحد لو فولتمتر. لي فالور اللي غادي يعطيني هاد لامبيرمتر وهاد الفولتمتر هما هادو. الفولتمتر غادي يعطيني لا فالور في او مثلا 3.7 فولت وهذا غادي يعطيني لو كورون اي او يعطيني مثلا 0.5 امبير. واش فهمتوا؟ دونك هادو شنو هما كيقولوا لهم هادو لو كان تمشيو تفيزياليزيو بلوسيلوسكوب ما غاديش يعطيكم هاد لي فالور. لوسيلوسكوب لو كان نمشيو نديروا لا فيزواليزاسيون شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا بلي ان في ار دو تي est égal à VE max sinus oméga t يعطينا هاد لا فالور و I de t يعطينا I E max sinus oméga t. فهمتوا؟ يعني لوسيلوسكوب ديالنا لو كان نمشيو نديروه ان اوسيلوسكوب يعني لو سيركوي ديالي لو جي بي اف مع لا ريزيستانس لو كان نمشي ندير مثلا ان اوسيلوسكوب هنايا ندير واحد لا سورتي y1
المهم pour mesurer la tension نديروها سوا هنا سوا هنا y1 ونزيد واحد الكورنت بروب هذاك اللي كيميزوري كيعطيني لو سينيال ديال لو كورون الكتريك. دونك هذاك اللي كديرو في السلك كتكروشي على سلك بحال هكذا. دونك كورنت بروب غادي نشوفو في البرنامج ديال ملتيسيم. دونك هنايا شنو غادي نفيزواليزيو؟ غادي نفيزواليزيو سي كو VE est égal à VR هذا هو ميم طونسيون. وبالنسبه لو كورون الكتريك غادي يعطينا هادي VE de T qui est égal à VR de T و I de T حتى هو غادي يعطينا ان سينيال سينوزويدال. الملاحظه اللي خصكم تلاحظوها وشنو هي ان هاد لي فالور منين نقدر نجيبهم؟ VE max و VE و IE max هما هادو. ها هو هذا كتعطيني بالنسبه لو سينيال هي لا فالور بيك تو بيك، لا فالور بيك تو بيك من لهنا، ولكن هذه سي بلس في بي يعني بلس لا فالور دو بيك اللي كتساوي في او ماكس. وشنو قلنا هي لا فالور ماكسيمال اللي تقدر توصلها للاشاره ديالنا. وهذه سي كوا؟ هذه سي في او مين يعني هي موان في بي موان لا فالور دو بيك، اقصى قيمه تقدر توصلها الاشاره من تحت. لا ميم شوز هنا شنو كتعطيك؟ اي او ماكس بلس وهنا موان اي او ماكس. الوغ الملاحظه اللي خصكم تلاحظوها هو انه لو كان مثلا ناخذ غير هاد لو سينيال ونديرو هنايا نجمعهم غير في بلاصه وحده، مثلا لوسيلوسكوب جبت لوسيلوسكوب وشت لو سينيال. دونك هنا كاين المهم تجدريجات، هنا هذوك التجدريجات اللي كاينين. انا غادي ناخذ غير جوج باش الاخر. خديت لو سينيال ديالي لقيت بلي انه هذه هي بور لا طونسيون. بالنسبه للكورون درتو يعني في لو ميم سينيال عطاني بحال هكا، يعني هادو جمعتهم بور اون ريزيستانس يعني هادي سي في او ماكس، هادي سي في او مين، هادي سي اي او ماكس، وهادي سي اي او مين اللي هي موان في يعني هنا موان اي او ماكس، هنا بلس وهنا موان في او ماكس. الوغ شنو كنلاحظوا؟ est-ce qu'il y a un retard entre la tension et le courant parcouru par la résistance؟ هذا هو السؤال المطروح. واش كاين شي تاخر ما بين التيار والتوتر؟ لا ما كاينش تاخر. علاش؟ هيا pour l'instant t égale à 0 بجوج كيبداو في الزيرو. pour l'instant واحد l'instant t sur 4 بجوج كيوصلوا للماكس بجوج. le courant la tension, le courant parcouru par la résistance et la tension aux bornes de la résistance يتانيلاو بجوج يوصلوا لمين بجوج. donc est-ce qu'il y a un décalage؟ est-ce qu'il y a un déphasage؟ non, il n'y a pas un déphasage. وهذا هو الأهم. donc خصكم تعقلوا عليها أن المقاومة الكهربائية لا تعمل لا على تأخير لا التوتر الكهربائي par rapport au courant لا le courant électrique par rapport à la tension électrique. donc كتخلي كل شيء كيف ما هو. غتقول لي علاش لامبليتود مبدله؟ غادي نقول لك باللي راه شفنا في ليكسبرسيون. دونك ليكسبرسيون انه كتعطيك وحده كتعطيك في او وحده كتعطيك في او سور ار. دونك لامبليتود كتكون مبدله. حنا ما كتهمناش لامبليتود كل وحده عندها اون لامبليتود ديالها. لكن لو ديفازاج il n'y a pas un déphasage entre la tension et le courant. وهنا كتبان لكم في ليكسبرسيون ماتيماتيك. في ليكسبرسيون ماتيماتيك شنو مشينا شفنا بلي ان في ار دو تي قلنا في ماكس سينوس اوميغا تي. واش زدنا شي حاجه؟ نورمالمون راه كاين هنا بلس كوا بلس 0 و اي دو تي est égal I max sinus oméga t plus quoi? Plus 0. Donc le V max هي l'amplitude, ها هي l'amplitude maximale, ها هي
كل وحده عندها اون امبليتود ديالها ماشي بالضروره يكونوا سون ايغو. والسينوس لاحظوا اوميغا تي واش كاين ان ديفازاج لو في كي ريبريزونت لي ديفازاج ا لوريجين. في لو ديفازاج ا لوريجين بجوج كيبداو مناش هذا كيتسمى لو ديفازاج ا لوريجين. لي ديفازاج ا لوريجين بجوج كيبداو من زيرو à l'instant t égale à 0 les deux commencent par 0 هنا. Donc il n'y a pas de déphasage entre le courant électrique et la tension électrique pour une résistance. علاش قلت لكم هذا الشيء؟ حيت غادي نمشيو نشوفوا لو كوندونساتور، غادي نمشيو نشوفوا لا بوبين وحده كيكون ان ديكالاج entre la tension و le courant. مثلا غادي يكون وحده غادي تقول لك انني نسبق التيار على التوتر، يعني نحد من التوتر، وحده تقول لك لا نسبق انا التوتر على التيار دونك éliminer. Donc il يكون un décalage. Pour la résistance, il n'y a pas de décalage entre le courant parcouru et la tension aux bornes de la résistance. D'abord غادي نمشيو نشوفوا la puissance électrique, la puissance ديال la résistance. الا بغينا مثلا نحسبوا la puissance. Donc la puissance شنو غادي نديرو؟ شنو غادي نكتبوا؟ La définition ديال la puissance. Donc la puissance c'est égal à quoi? يلا. C'est égal VE, VR de T fois IE de T. لا خطأ. هذه شنو هذه؟ هذه راه petit p اللي كتسمى la puissance instantanée. Une puissance instantanée. Donc tu peux calculer la puissance instantanée. Il suffit باش تعرف VR de T I de T. حنا بغينا la puissance moyenne. يعني la puissance moyenne شنو هي؟ هي أننا كناخدو le VR, le VE, c'est la valeur RMS ديال la tension, on multiplié par la valeur efficace ديال le courant. Donc وهنايا كنقدروا نحسبوا la puissance moyenne، يعني la puissance اللي مثلا باش نعرفوا اون ايدي على شحال تقد تسيبورتينا هاد لا ريزيستانس. ولا مثلا تكون عندي لا puissance moyenne يعني لا puissance ونعرف شحال لو كورون باركور، شحال خصني ما ندوزش واحد لو كورون باش ما تحرقليش لا ريزيستانس. داكور. دونك وهنا كنقدروا نابليكيو لا لوا دوم، سي كو نقدروا نعوضوا. واشنو نعوضوا هنايا مثلا نابليكيو شنو ان في او ايغال ار فوا اي او، ونعوضوا مثلا في او اللي عوضناه شنو تعطينا؟ نعوضوا في او هنا بار اي او تعطينا ار اي او او كاري، اولا نعوضوا مثلا اي او هي في او على ار، نعوضوا دونك تعطيني في او كاري sur R. Donc كاملين هادو يعني ce sont des relations pour calculer la puissance ديال une résistance. أتمنى لكم التوفيق والنجاح. لا تنسونا من صالح الدعاء. شكرا على دعمكم، شكرا على المشاركة ديالكم مع الأصدقاء ديالكم، شكرا على الإعجابات بالفيديو اللي كديروها دائما، الله يجازيكم بخير. شكرا على الاشتراك ديالكم بالقناة. أتمنى لكم النجاح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. We'll be right back.